السلام عليكم جميعا. توضيح لجميع الناس، لأنه دوما بلقى تعليقات في الفيديوهات والمنشورات حقتي في مواقع التواصل الاجتماعي بقول لك انت سكران، شارب شنو، نوع سيجارتك شنو. يا ناس والله والله من الله خلقني لا بسكر ولا بسجر ولا بسف تمباك ولا بشرب شيشة ولا النصايب دي كلها ما عندي بها شغلة. دي بشرب شاي أحمر وشاي لبن وبشرب عصاير بس، حتى الجبنة دي ما قاعد أشربها ولله الحمد. الحمد لله الذي عافاني بما أبتلى به الكثيرين. أي والله صدقوا أو لا تصدقوا، تفكيري سليم ونظيف، وتفكيري ده بالباتيل اللي بيشد الحيل. يعني لو جبت لي براد حق شاي أحمر بقوم بالزت، وإن جبت لي براد حق شاي لبن بقوم بالزت، لكن بطل نصيبه في راسي ده والله ما قاعد أعملها. فده للتوضيح فقط عشان ما تشبكونا سكران شارب شنو ما بعرف. الحمد لله الشغلات دي من الله اللي ما بدورها. دود والله ريحتك إن شميتها بتعمل لي راس أو دورها نهائي.